Kudüslüler ülkelerini tanımak, sağlıklarına dikkat etmek ve zamanlarını güzel değerlendirmek için Kudüs'ün tamamını dolaşıyor. Ajans Filistin olarak Kudüslü yürüyüş grubuna neden yürüyüş yapıyorsunuz diye sorduk. Ben şeyle sağlık ruh نتعرف على شغلات كثير ما كنا نعرفها من قبل في البلد في الشوارع لأن المشي رياضه احسن رياضه هي رياضه المشي بنمشي للتعرف على تراث بلدنا وما اماكن ما كنا نعرفها المشي بيعطينا طاقه ايجابيه بحرك الدوره الدمويه عنا بنتعرف على بلادنا وبعطينا نشاط وحركة أنا كثير مبسوطة بالمشي لأنه وش صحت لي رفقة كتير كتير منيحة ورجعتني لأيام الطفولة لما كنت بطلع على البلد وهذا الإشي اللي زمان ما طلعته والحمد لله تعرفت على مناطق كمان جديدة أنا ما كنت أعرفها اه بنحب رياضة المشي صراحة لأنه المشي صحة يعني وبنتعرف على أماكن تراثية جديدة بوطننا وبلدنا وهيك يعني بمشي لأنه كل الأمراض اللي بالجسم بتروح سواء كوليسترول سواء أي مرض في الجسم كله بيروح بمشي عشان نتعرف على ناس طيبة زي المجموعة اللي معانا بمشي عشان نتعرف على القدس على المناطق الجميلة اللي بنفور فيها اللي بنروح عليها والحمد لله رب العالمين نحن مبسوطين كمجموعة كلياتنا مع بعضنا البعض نمشي لأنه المشي صحة للجسد وللروح نمشي بفريق بزيد تحدينا وبزيد اصرارنا نتعرف على ناس جديده ونتعرف على بلدنا بمشي عشان الصحة، بمشي عشان طاقة الجماعة الحلوة كتير بهذا الجروب، وبمشي عشان القدس ونثبت وجودنا بالقدس. نمشي عشان الصحة ونتعرف على بلدنا وروح الجماعة. المشي أم الرياضة، ثقافة، صحة، تفريغ، متعة. المشي صحة بعدين بتتعرف على المجموعة بتكتشف أثار وشي منيح في البلد أول مرة بنشوفها المشي صحة المشي تتعرف على مناطق حلوة في بلادنا المشي في شوارع القدس بحد ذاته متعة عشان أغير نفسي عشان أتعرف على معالم بلادي لأن المشي سلامة وصحة بنمشي لانه انا بنت القدس لازم اتواجد فيها وامشي فيها اتعرف على مدينتي اكثر ولازم اثبت وجودي فيها ولصحتي ولكل إشي فيه انا بنت عشان صحتي وكان وزني على 180 كيلو قبل العمليه نزلت 8 كيلو يوم العمليه عملتها ووصلت ل 105 هي انا 98 بحافظ على جسمي وانا اكبر مشاركة يعني تقريبا في في الفريق صار لي سنه وإشي